اول حاجة غندويو عليها هي التشكيلة باش يدخل السي المدرب. باقي كيعتمد على نفس الاسماء رغم الاداء اللي ما اداء ما حتى حاجه. مذكور اخويا، لا passe، لا centrage مقاد، لا تغطيه دفاعيه، لا حول ولا قوة الا بالله. اشنو كيدير تما في كل ماتش؟ وما كيخرج، ما كيدير ليه لا changement ولا حتى شي حاجه، راه علامة استفهام كبيره. نشوفوا الاجنحه، كابيلو ويامغا المردود ديالهم سيء وسيء بزاف، ولكن مع ذلك باقي كيعتمد عليهم بشكل اساسي وما كيتشونجاو ما حتى شي حاجه. بن جديدة محارب، اش غادي يدير؟ غادي يخرجو. اشنو ما وصلاتو لا فرصة لا حتى شي حاجه، ما ضيع والو. راه الناس فرصة كيماركيك، راه فرصة جوج فرص اللي جاو للسيد دالوزي كون جاو بن جديدة كون ماركا لك وحده وربحك الماتش. الدالوزي اخويا ابجديات كره القدم، ملي كنبغيو نطلقوا كره نخرجوا كره من رجلينا تتهز عينيك تتشوف فين غادي ترخي هذيك الكره، ماشي انت حاني راسك وضاربه على الله. اخويا هادشي راه بزاف والله حتى بزاف.